الحمد لله الذي من علينا بفرج عزيز وعود حميد مجيد الحمد لله اللي عادنا الى ربوع الاقصى الى ربوع القدس الحمد لله رب العالمين والاقصى عزيز والاقصى ان شاء الله سيكون محرر ان شاء الله وان شاء الله سنصلي فيه فاتحين Kudüslü Ammar nişanlısına kavuşmanın sevincini yaşarken Ziyad, Ramazan ayında işgalciler tarafından şehit edilen babasının mezarını ziyaret edecek olmanın mutluluğunu yaşıyor. وبل تعمد لينغص الفرحة على علينا يعني والحمد لله رب العالمين أعطانا قرار إبعاد بخمسة أيام حبس منزلي خمسة أيام وقرار إداري بمنع دخول الضفة الغربية عشر أيام وإن شاء الله تعالى يعني ستمر وسيمر الاحتلال وسيزول إن شاء الله سنعود لجميع أراضينا وقرانا المحتل إن شاء الله الاسير عمار الرجبي اليوم كانت اطلاق سراحه وحريته والحمد لله رب العالمين اطلقوا سراحه بس لكن بعد قضاء محكوميته اللي هي ست سنين من انتظارنا وانتظرناه والحمد لله رب العالمين وصبرنا على انتظارنا وطلعنا اليوم على السجن ان ناخذ اولادنا من باب السجن ونفرح فيهم من باب السجن ولكن الاحتلال نغص علينا في انه حاول انه ينغص علينا في انه يطلق صراحه من باب السجن لكن احنا الحمد لله رب العالمين اخذنا اولادنا وروحوا وغصبا عنهم فرحنا وراح نضل نفرح غصبا عنهم مهما هم ما عملوا ما بيقدروا يقتلوا الفرحه فينا احنا فرحتنا ما بنعطيها لحد